إلهي إليك وإلى رسولك أشكو حزني وهمي، آه آه وغربتا من بعدك يا حبيبي يا رسول الله ومحمدا وأخاه. ضاق صدري ونفي رقادي، كم أنا مشتاق إليك، فما علي بعدك إلا مظلوم ومهضوم ووحيد، صابر قيدته الوصية، فمنذ أن أغلقت أبوابهم إلا بابي وهم يجمعون الحطب، وما أن أغمضت عينيك أوقدوا نار بقائنهم وأحقادهم. وما عساي أن أقول وفاطمة الزهراء بين الحائط والباب، ورغم مضي السنين وما زلت أراها واقفة أمامي وهي تكابد ألم تكسر أضلاعها وسقوط جنينها ومحسنا وفاطمة ونزع ذلك المسمار الذي اخترق أحشائها آه آه لمصاب وديعتك وأمانتك فاطمة، آه آه يا فاطمة، آه آه لفقدك يا أم الحسن، آه آه لفقدك يا أم الحسن والحسين، فما الدنيا بعدك إلا مظلمة موحشة، وما أيامي إلا أيام عزاء منذ أن رحلت، وما رفيقي إلا الدموع وصدى هذا البئر، فهو الوحيد الذي يتحمل ثقل أوجاعي وآهاتي على الدنيا بعدك العفا، على الدنيا بعدك العفا يا زهراء إلهي عجل لي بلقائك ولقاء رسولك وابنته إنا لله وإنا إليه راجعون